اليوم حنا كنتواجدوا في معرض مكناس الفلاحي الدولي في دورته 18 للمرة الثانيه. العام اللي فات شاركنا وهذا العام شاركنا. الحمد لله كان اقبال كبير من طرف الزوار داخل وخارج المغرب. كنشكروا اللجنة المنظمة لان كان التنظيم في اعلى مستوى. بالنسبة للاختصاص ديالنا حنا في التعاونية كنديروا العطريه بجميع الانواع ديالها، وكنديروا ايضا الخلطات، وكنديروا الاعشاب المنسمه والزيوت الغذائية. كنشكر وزارة الفلاحة على الدعم ديالها للتعاونيات، خاصة التعاونيات الفلاحية، وكنشكر كل واحد ساهم في انجاح هذه التظاهرة الدولية بمدينة مكناس الجميلة. وزارة الفلاحة كان عندها الفضل الكبير علينا في المشاركة في المعرض الدولي الفلاحي بباريس. عاد جينا الحمد لله من فرنسا، ارتحينا واحد شوية وجينا باش نشاركوا ايضا في المغرب بلدنا الحبيب في هذه التظاهرة الدورة 18 من المعرض الفلاحي بمكناس.